قلت له أنا بعاستك خلصني يا العباس، أحلفك بالسبوع تباوع لحالي، أنا كل يوم أقول إن باكر تهون، وصار 5 سنين تاني ودمعتي تلالي، أريد اليوم أكفلك يا كافل ومعون، فقط يمك فرحت ويكمل هلالي، مو انت اللي يسمونك قمر عدنان، أريد أن بيك أشلب والقمر عالي، وأمشي عليك زينب وأم البنين، تفرجها علي ويحقق آماني، يا أبو فاضل يا أبو فاضل دخيلك مالي دخيل، بس بابك كريم وقلت يبرالي، بس بابك كريم وقلت يبرالي.